بسم الله الرحمن الرحيم. انطلاقا من حملة الإنسانية في دعم المدارس من أجل عبور هاي المرحلة وبثواب ذلك العلوية، اشتريت مجموعة من الخشب وبديت أصلح الرحلات اللي خاصة بمدرستي واللي جاوزت ال20 أو 30 مبنى. وهاي الحملة أنا فضل من الله مو من عندي طبعا، ما تصير لولا تعاون الحرفيين اللي وياي وهذا الغيور النجار اللي هو أبو علي. يعني انا هواي اشكرك ابو علي واسال الله ان يوفقك. هو اصلا حتى ما عنده طالب منه، بس الصداقه وحرصه الانساني هو اللي يفعل. وان شاء الله راح نكمل اليوم اقرار الكتاب استاذ كامل من الكتاب. وهذا البقيه اللي موجود هنا، وهذا الخشب من هنا. طبعا هي اشترينا طبقات ونفسه هذا النجار الله يجازيه الف خير هو اللي قصصهن، وراح نسوي الرحلات وتعال وياك ان شاء الله. ذني انا متاكد بعد اكمالهن راح نكمل ويصير زياده بالمدرسه، وهي دعوه لكل انسان مخلص. والله هذه المنطقه هاي المدارس هي عباره عن جامع، فما تكلفك طبقه ام 40,000 او 35 اللي يصير كل وحده 4 رحلات. احنا قلنا ذنيك عندي رحلات لو تشوفونهم راح اكملهن ان شاء الله، واخلي مدرستي فائض مو قليل واشتغل منه. بس اكو ملاحظه وهي دعوه لكل من يعمل ويريد يشتغل هذا، راح ادليكم اعرف لكم قضيه جدا مهمه لكل من يقوم بهذا العمل، خاطر لا نوقع بخطا ارتكبناه العام السابق او القبله. تعالوا يعني. عندنا جدا ملاحظه مهمه، تشوف اكو بعض الرحلات اللي هي مسافتها ايش قد 120 يعني مساحتها يعني طولها العام. هنا ما نقدر نسيطر على الطلاب راح يضطر يوقف هنا، فبالتالي راح تنكسر. فكره بسيطه لكل من يعمل ويريد يشتغل، هاي قطعه بسيطه للطالب نخليها وين؟ لو تنزل الكتاب كامل نخليها هنا وندق هنا العفو بسامير نخلي براغي هنا، وبالتالي اي واحد يصعد هنا فما راح تنكسر الرحله، وراح نحافظ على فتره اطول من عمره. قبل شويه شفنا احنا شلون كانت عندي ورشه عمل تكون عندي موظفين خدمه زائد الموجودين اللي هنا، قدرنا ان نسوي هذه الرحلات. هاي تشوفون هذه الرحلات هذه كملناها طبعا خشب جديد، اشتريت طبقات وقصصتها من النجار جزاه الله الخير، واحنا كورشه عملنا وقدرنا نغطي هذا. عندي هناك لو تشوفون بعد راح اسوي حداده كامله حداده، وبالتالي اغطي وزايد وما انتظر شيء. واتمنى من الله سبحانه وتعالى قبول هذا العمل، قبول هذا العمل لله سبحانه وتعالى وبثواب والدتي. وان شاء الله راح استمر مو بس هاي المدرسه اللي انا بيها، راح استمر بهوايه مدارس متى ما توفر لدي الوقت والصحه والمال، وان شاء الله نستمر. واسال الله سبحانه وتعالى ان يحفظ الكوادر التدريسيه، يحفظ العراق، يحفظ ابنائنا التلاميذ اللي عليهم حق انه يعني من عندنا لهم، لان هم اطفال ولا بدل ما يقعدون بالجاه لازم نسوي لهم الرحله، وهي ما اعتقد تكلف هوايه ولا هي يعني صعبه. نعمل باللي نقدر عليه، واسال الله تعالى مره ثانيه القبول. هاي الرحلات يمكن تشوفوها يعني قدرنا نسويها بالصوره اللي تدل عليها. وهذه المناسبه سويت خليت هنا راح اخلي هنا وسط خشب، خاطر من ينضغط هنا لا ينكسر. راح اسوي خشبه هنا واخلي هنا براغي خشابي، وبالتالي تصير قويه. مرة ثانية أشكر كل من ساهم يعني من الموظفين الخدمة اللي كانوا وياي وساعدوني هواي. شكرا للنجار اللي قصصني وما أخذ فلوس مني اللي هو حسين الدلفي الله يبارك له. شكرا لكل من يتعاون من أجل أن يقدم مساعدة لهاي المدرسة اللي هي جامع. أسأل الله سبحانه وتعالى القبول، والحمد لله رب العالمين، واللهم صل على محمد وآله.